وبعد كده بتشتغل ايه دلوقتي؟ انا عايز حد عنده مصداقيه. اقرا. ايه ده والله العظيم ده راسم. طلبله. كان نفسه يطلع طلبله. في حد اسمه حسن او محسن؟ طب سنه كام بقى على ده بقى؟ انده لك مستر يا مستر حازم تعالى. والله لا تيجي، تعالى والله ما بهزرش. تعال انت قلعت؟ والله كان يبقى جامد قوي يطلع بالخرزانه وبشكير. نفسي اخش اشوف. طب ايه ده؟ معقوله في الساحل؟ بص والله العظيم بص ايه ده بقى؟ في سنه كام؟ فين؟ اهو. ايه خط ده؟ تعالى.